السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخواني اخواتي مربي طيور الزينة، مربي دجاج العرب، دجاج الزينة بكل انواعها. اليوم اريد اشرح لكم عن فوائد الثوم. فوائد الثوم، وبعد ما اشرح راح اقول لكم الطريقة الخاطئة اللي يستخدموها بعض المربين او المبتدئين اللي يقدمون الثوم والليمون لطيورهم، طيور الزينة. حقيقة الثوم مفيد جدا، يعني الكل تعرف يعني فائدته للإنسان، كذلك فائدته للحيوان بما فيه الدجاج وطيور الزينة. يعني الثوم هو مضاد حيوي حقيقة طبيعي، يعني أحسن ما تشتري مضادات حيوية كيميائية، الثوم يقدم لك أفضل مضاد حيوي طبيعي. طبعا مو بوقت الإصابة، لما تنصاب الطيور لا، الثوم هنا راح يكون حاجة ثانية، لازم تقدم له علاج. أما قبل الإصابة كوقاية هو مضاد، يعني إذا الطير ما بيه شيء أو دجاجة ما بيها شيء، إذا تقدم له الثوم كل أسبوع، كل 5 أيام مرة، كل 10 أيام مرة، راح يقوي جهاز المناعي مالته. حقيقة هو يقوي مناعة الطير من الأمراض، ويعتبر أيضا طارد للديدان والميكروبات. حقيقة كلش مفيد، يعني يعتبر أيضا مطهر للمعدة والأمعاء من السموم. هاي السموم اللي جاي نعطيها للدجاج من الأعلاف تولد سموم، فشلون تقدر تحافظ عليها؟ تحافظ على الأمعاء مالت المعدة مالته من السموم، ويعزل السموم ويطلعها خارج الأمعاء هو الثوم. أيضا هو يعتبر منشط، ويعني يزود الخصوبة بالنسبة للطيور الزينة والدجاج، وأيضا يوقي من النقطة السوداء. كلكم تعرفون شنو النقطة السوداء. النقطة السوداء يا أخوان هي اللي تصيب الكناري والحسون، واللي هي تصيب الأفراخ. طبعا تبدي من اليوم الأول حد يوم السادس، وممكن اليوم السابع للأفراخ تبدي نقطة سوداء على البطن، بطن الفرخ، مرات على البطن من جهة اليمنى واليسرى. وهاي حقيقة نتيجة نقل العدوى من الأبوين، ونقل الفيروسات والميكروبات والأمراض الخبيثة من الأبوين. فلذلك نعالج الأبوين بهذا الثوم، يعني من تعطيهم وياه المي مال الثوم يشرب به الأبوين، بالتالي راح تتعالج كل الفيروسات، بالتالي ما ينقل هاي العدوى للأفراخ. في الحقيقة أيضا هو منشط جنسي عام وطبيعي 100% بالنسبة اللي يدورون المحفزات. زين، الثوم هو يعني منشط بشكل مو طبيعي وعن تجربة يعني. أيضا يعتبر مضاد للتشحم، اللي يعاني من التشحم، طيورة اللي ما تبيض سببها التشحم. أيضا الثوم هو يعالجها، وأيضا الخل أيضا يعالج التشحم. يعني احنا راح نجيكم بفيديوهات إن شاء الله ما أشرح لكم طريقة استخدام الخل وفوائده. حقيقة مضاد أيضا يعتبر للأكسدة، ويحمي الكبد من أمراض هواية، يعني يساعد على الهضم أيضا للطيور. حقيقة يعني يدفي جسم الطير بفصل الشتاء. الثوم يدفي جسم الطير لأن بيه سعرات قوية جدا يعني. وأيضا يعالج الزكام، النشلة، الرشح. نشوف الطير عنده سائل يطلع من أنفه،
هذا الثوم يعني معالج بشكل مو طبيعي يعني. أيضا يعني ببروتينات، فيتامينات وبروتينات، فيتامين سي، فيتامين بي، ويحتوي على الكالسيوم بكمية كبيرة جدا يعني. وأيضا يحتوي على الحديد والمغنيسيوم والفسفور والبوتاسيوم. أيضا هو منشط للدورة الدموية، وأيضا يعتبر طارد الفاش. ليش؟ لأن بالتعرق الطير راح يفرز الريحة مال الثوم من جسمه، وبالتالي الفاش يكره هاي الريحة، ويعني خلي نقول يتم طرده من جسم جلد الطير. وأيضا الفاش الرئوي أيضا هو معالج للفاش الرئوي. هسه نجي على حقيقة يعني على الخطأ اللي يقوم ببعض المربين والمبتدئين، وهاي عن تجربة حقيقة يعني. الثوم يفترض أن يتقدم وحده، لا ينخلط مع الليمون. يعني أنت ما عندك شيء، ما متوازي أنه تخلط الثوم والليمون بيوم واحد وتطيه مياه. أنطي الثوم واحد، وأنطي ثاني يوم أو ثالث يوم، أعطي يوم راحة للطير، أنطي الليمون. أما الثوم والليمون راح يصير قوي جدا على الطير، وبعض الأحيان يكون متأكسد وراح يسمم الطير ويتأذى الطير. فأنت ما متوازي يعني بيجي حالي يعني تعطي ثوم وليمون بنفس اليوم، وحتى يعود الثوم يعالج كذا أمراض والليمون أيضا يعالج كذا أمراض. أنت انطي يوم ثوم، ثاني يوم انطي راحة للطير، وراها انطي ليمون، وبهاي الحالة أنت عالجت هواي أمراض. وأيضا الثوم من تريد تعطي للطير لا تطول، تخليه 3 ساعات 4 ساعات، انطيه ساعة واحدة، ساعة ونص، وشيله من عنده. لأن حقيقة الثوم قوي يعني، والطير يصح يشرب من عنده مجبور، لأن أنت راح تعطشه بالبداية، بس خطية يعني. الطير بالتالي أيضا يريد ماء نقي يشرب، وبالتالي راح يتأذى الطير، لأن حار، الثوم حار. من تخليه بالمي راح تذب المواد مالته بالمي، وبالتالي يصير حار جدا يعني، حرارة المذاق. هسه احنا عندنا 2 لتر مي، 2 لتر مي، وننطي فصين ثوم بهاي 2 لتر مي. نخلي فصين ثوم أو فص واحد، يا أما فص واحد يا أما 2 فصوص. تخليه ب2 لتر مي، نقسمهن حتى المواد ما تنزل بالمي، ونخليه ب2 لتر مي. نقبقه شوية حتى ينزل جوا ويتلابس. بعدين إما تخليه ساعة أو ساعتين، أو تنطيه مباشرة للطير وتخليه لمدة ساعة، ساعة ونص، ساعتين. إذا تخليه مباشرة ماكو مشكلة. أما إذا تخليه ساعة قبل لا تعطي الطير، أو ساعتين حتى المواد ما تخرج للماء وتتحلل، وبالتالي يكون الماء بكل الفيتامينات مال الثوم، انطيه ساعة واحدة للطير، كحد أقصى ساعة ونص، لا تعطيه أكثر. وبالتالي راح يستفاد الطير من عنده. قبل ما تطي الطير لا تعطش الطير مدة طويلة،
رجاء جزاكم الله خير الجزاء، لأن خطية الطير. بالصيف لا تعطشي أكثر من ساعة ساعة ونص، لأن حارة حيل حارة، ما يتحمل الطير، ممكن يهلك. أما بالشتاء ماكو مشكلة، ساعتين ساعتين ونص 3 ماكو مشكلة. أو بوقت الغروب لما تظلم الدنيا، أو قبل لا تظلم الدنيا وقت الغروب، شيل المشارب أو المسقاية شو يسموها أنتو عن الطير. ثاني يوم كحد أقصى ب6 الصبح أو 6:30 أو ب7 كحد أقصى انطوا الثوم بالمشارب وخلوه يشرب لمدة ساعة أو ساعة ونص كحد أقصى. أيضا لا تخلون الطير لل9 ولا10 ترى يهلك زين، وممكن تشوفونه ميت، لأن أكو طيور ما تتحمل. يعني أنت كإنسان كبشر احنا كم مرة نقعد بالليل نشرب مي زين، أما الطير يقعد من الصبح وين يتوجه على المي والأكل رأسا. فيا أخوان لا تعذبون الطير، جزاكم الله خير الجزاء المحسنين. فهاي نصيحتي لكم يا أخوان، لا تخلطون الثوم والليمون، ما متوازين. أنا اليوم أخلط ثوم وليمون. هسه اليوم أنا راح أحطي ثوم للبلابل والكوكتيلات وطيور الحوب والزيبرا الفناجس، وأخليهن يرتاحن يوم. ثاني يوم وثالث يوم أنا أنطيهن ليمون، أعصر لهن ليمون زين، همنا على 2 لتر مي زين، وأقسم الليمونة وأعصرها وأخلي الليمونة داخلها، أوخر الفصوص مالته، أوخر الفصوص النوايا مالته حتى لا يصير مر زين، وأخلي الليمونة بداخلها همينة زين، وهمينة أبقيها فد ساعة 3/4 ساعة لحد أيضا، لأن الليمون الفائدة مالته مو أيضا فقط بالمي مالته، لا الفائدة أيضا بالألياف مالته زين، بفائدة جدا جدا عظيمة زين. وهمينة أصفي أوخر الليمونة واروح انطي للطيور، وهاي فضت راحت، ما متوازن يا أخوان زين. يعني هو بنفس الوقت أعالجه كم علاج. جزاكم الله خير جزاء المحسنين. إذا عجبك الفيديو يا أخوان اشتراك ولايك، وإن شاء الله نقدم لكم فيديوهات تفيدكم وعن تجارب يعني أستخدمها أني، وأيضا بالتعليقات كتبوا لنا شنو الأسئلة اللي تريدون نجاوب عليها وأنا بخدمتكم.